Salut mes chers élèves, est-ce que ça va? Allez, on va commencer la leçon d'aujourd'hui comme d'habitude avec une petite révision. Allez-y. Qu'est-ce que ça veut dire bizarre, gros, libre, mauvaise, prêt, fatigué, bite, logique, formidable, hôpital, coin, petit déjeuner, accident, surprise, avocat, patron, cadeau, la vérité, biser, adorer, retourner, fuir, laisser, chercher, compter. برافو اذا تعرفتي على الكلمات دونك تبارك الله عليك. اذا ما تعرفتيش ولينا حافظين القاعده شنو غنديرو نرجعوا لها فيديو سابق. برافو. الي دابا غادي نبداو ان شاء الله على بركه الله. الدرس ديال اليوم هو درس كالعاده، يعني عندنا ثلاثه ديال الاصناف ياك ديال الكلمه. عندنا لي فيرب ولي نون ولي زادجيكتيف، غادي نشوفوا 10 من كل واحد فيهم. ما غادي نحاول ان شاء الله ملي غادي تكملوا 300 كلمه، يعني ملي غادي تكملوا ان شاء الله الدرس العاشر، غادي نغيروا الطريقه وغادي نبداو ندخلوا شويه في نبداو نديروا دي فراز، نبداو نوسعوا اكثر، وغادي ندخل لكم لي زاد فيرب، وغادي ندخلوا بزاف ديال لي برونو اخرين باش نتعرفوا على اللغه الفرنسيه مزيان ونتعمقوا فيها. داكوغ. الي الا بغينا نتكلموا في اللغه الفرنسيه ونقول كنشعر ولا كنشم، يعني عندي لو فيرب سنتير اللي كيتكتب اس او ان تي اي ار. دونك هذا لو فيرب هذا عنده جوج ديال المعاني. المعنى الاول انني الا بغيت نهضر على الاحساس ديالي او الشعور ديالي، والمعنى الثاني على حاسه الشم. جيد. دونك عندي الفعل الثاني اللي كنعبر به على التذكر واللي هو سو رابيل. اذا سو رابيلي اللي كنقدر نقول مثلا جو مو رابيل، يعني انا اتذكر. جو نو مو رابيل با، انا لا اتذكر. تفهمنا؟ اذا هاد لو فيرب هذا كنشوفوا باللي عنده سو. هادو نوع اخر من الافعال غادي نديرو لكم. دونك هنايا الا حيدنا ار وحطينا غير ابيلي، دونك كنقولوا جو مابيل، انا اسمي. دونك انا انادى بي. تفهمنا؟ غندير لكم هاد لو فيرب هذا حتى هو تعرفوا الا حيدنا ار و ا غيولي عندنا فعل اخر تعرفوا عليه في حصه جايه ان شاء الله. دونك هنايا عندنا سو رابيلي. تفهمنا؟ سو رابيل. اذا كنقولوا جو مو رابيل، انا اتذكر. ما كنتذكرش جو نو مو رابيل با. جيد. يبدو سومبلي. يبدو معنيتها يعني كيبان ليا. تفهمنا؟ كنقولوا سا سومبل بيان، يعني هذا كيبان مزيان. واضح؟ دونك سومبلي هو فيرب اللي كنشوف به انا يبدو سومبلي. يبدو سومبلي كيفاش كتكتب؟ كيما كتنطق صم. اذا او ام بي ال او ار. جيد. ينصح كونسيي، يعني جو تو كونساي، انا انصحك. كونسيي جو تو كونساي، يعني انا كنصحك انت. دونك ينصح كونسيي كيفاش كتكتب؟ سي او ا، دونك سي او ان حيت كنقولوا كون. واضح؟ وهذيك ان خفيه ولكن راها كنسمعها نوعا ما، وكنعرف بان تما راه او ما كايناش بوحدها لانها مفخمه، دونك كاينه معها ان. دونك اس او اي اي، دونك اي ال. دونك هنا ما كنقولوش سكونسيلي، لا سكونسيي، لحقاش هذه كلها كتقرا اي. اذا هنا يي سكونسيي. علاش قلنا يي؟ حيت او ار كتعمل العمل ديال اي. واضح؟ جيد. يساعد ايدي. يساعد ايدي. ايد-moi s'il te plaît، عاوني. واضح؟ ايدي معناها يساعد. ايدي معناها يساعد. كيف تكتب؟ اي هنا تكتبات ب ا اي. واضح؟ ا اي دي او ار. تفهمنا؟ يراجع ريفيزي. يراجع ريفيزي. قبل ما نمشيو هنايا راه ايدي كتنطق الفيرب ايدي كيتنطق كالفكره ياك اون ايدي. راح درناها في الدرس جو بونس كو الثاني وما عقلتش. المهم يساعد ايدي. يراجع ريفيزي، جات من لا ريفيزيون المراجعه. واضح؟ اذا ريفيزي يراجع. ريفيزي يراجع كيفاش كتكتب؟ ار
كلشي قدامكم ار او اكسون في اي اس او ار. واضح؟ ريفيزي معناها يراجع. جيد. يعرف ça veut dire savoir. يعرف savoir. كيفاش كتكتب savoir؟ اس ا في او اي ار. كنقولوا savoir يعني كيعرف. تفهمنا؟ جيد. الا بغيت نقول انا اعرف، وي جو سي، اعرف. نعم اعرف. يشرب معروفه بواغ. يشرب بواغ. كيفاش كتكتب؟ بي او اي ار او. بسيطه للغايه. يلعب جوي. يلعب جوي جي او يو ار. يلعب جوي. يلعب جوي. جيد. يمشي مارشي. يمشي مارشي. اذا ام ا ار سي اش او ار. واضح؟ كنتمنى ان السبوره تكون واضحه وتكون كتبان الكتابه. جيد. هنا دابا غادي ننتقلوا للاسماء. في الاسماء هنا بديت لكم بالصمت. ما معنى الصمت؟ لو سيلونس. الصمت. لو سيلونس كيفاش كيتكتب؟ ال او اس اي ال او ان سي او. لو سيلونس. لو سيلونس. نشاط. une activité. نشاط une activité. كنديروا ديزاكتيفيتي في الكلاس، في القسم، يعني انشطه. دونك نشاط une activité. بطاقه اولا الخريطه. une carte. une carte معناها كنقولوا une carte nationale. وحتى الخريطه ديال اللي كتكون عندنا مثلا هذا كنسميوها une carte. تفهمنا؟ سر un secret. سر un secret. تفهمنا؟ يعني سر، واحد السر، un secret. الشمس لو سولاي. الشمس لو سولاي اس او سو لاي. دونك قلنا او اي ال كتقرا اي. التأثير يعني معنى الترى يؤثر. التأثير كنقولوا لي في. لي في يعني التأثير اللي داروا مثلا خلاه لك اي شخص ولا اي حاجه كتخلي تأثير. دونك التأثير هو لي في. واضح؟ في النطق ديالو بحال لي في يعني البنات، ولكن هنا لي في التأثير. المشهد لا سان. المشهد لا سان. دونك هنا شفتوا لي في كيفاش كتكتب ال اكسون. عفوا كان نقربها لكم باش تبان مزيان. دونك عندنا ال ابوستروف او ماشي او اكسون، او عاديه، دو اف او تي. تفهمنا؟ لي في. المشهد لا سين. لا سين. دونك هنا عندنا ال ا اس. هنايا عندي اكس اس مع سي ملاصقين، هذا لا لترو اكس. ال ا اكس او اكسون ان او. لا سين. ما قريناش هاد الاولى، قرينا غير سي. تفهمنا؟ لا سين. شاب ان جون. شاب ان جون. ياك حتى شابه كنقولوا ان جون. هنايا كنقدروا نستعملوها كاسم ونقدروا نستعملوها كادجيكتيف. ان جون هوم يعني رجل شاب. واضح؟ هي عباره عن اسم يعني شاب. جيد. ان جون شاب. جدول ان طابلو. جدول ان طابلو كنعرفوا كيفاش كيتكتب، غني عن التعريف. تي ا بي ال او ا يو. جيد. رساله une lettre. رساله une lettre L E D T R E. جيد. غادي نشوفوا لي زادجيكتيف. تابعوا معايا هنايا لي زادجيكتيف. شنو عطيتكم نشيط. ما معنى نشيط؟ اكتيف. واخا كنقولوا في ولكن كنكتبوها باف. اكتيف مي حنا كاتبين اكتيف. واضح؟ اذا تردوا البال هذه. دونك هادشي ما عندكمش مشكل في لاديكتي كما كتنطق كيتكتب. مي هنايا ندير اتونسيون. هنايا عندي اكتيف مي في الكتابه كنكتب عوض ما نكتب في كنكتب اف. في ملي كنحولوها للفيمينا يعني ملي كنحولوها للمؤنث كتحيد هذيك اف وكتعوض بفي او كتولي اكتيف يعني نشيطه. واضح؟ هنا ملي تنهضروا على المذكر يعني الماسكولين كنقولوا اكتيف وكنكتبوا اف. جيد. كنتمنى ان هذه النقطه تكون واضحه. صادق اونيت. درنا الكونترير ديالو اللي هو مالونيت دنيء. جيد. اونيت. نشوفوا اونيت كيفاش كتكتب. اش ما كتنطقش وكاينه في البدايه. اذا اونيت اش او باش عطاتني ديك او ياك. دو زين
او اكسون عندها عفوا او شابو تي او. تفهمنا؟ اونيت مهتم. ما معنى مهتم؟ انتريسي مهتم، انتريسي مهتم. اذا كيف تكتب؟ نطقنا ان، اذا كاينه اي ان ياك، تي او اكسون باش تعطينا تي غي، دونك ار باش صايبنا اي ب او اللي جات من وراها اس ولات كتنطق اي، ما بقيناش كنقولوا انتيغو انتيغي. تفهمنا؟ انتريسي دونك اس اكسون. هنا علاش ما نطقناش انتريزي؟ حيت هنايا دوز اس ميمكنناش نطقوهم بزيد، كنطقو اس، دوز اس كيتنطقو اس. جديد نوفو، وديجا شفنا المرادف ديالها اللي هو نوف. واضح؟ اذا جديد نوفو كيفاش كتكتب؟ ان او يو في او ا او. جيد، ا يو عفوا. كثير ترو، كثير ترو تكتب كما تنطق، غير فيها بي زايده في الاخر، تي ار او وكنزيدو بي. تفهمنا؟ حاد ايغو، حاد ايغو يعني شيء حاد، مثلا صوت حاد كنقولوا ايغو. اذا ا اي جي او ايغو. جيد. ممل باغبون، ممل باغبون. تفهمنا؟ دونك نقدروا نوصفوا به فيلم، نقدروا نوصفوا به بشحال من حاجه. درس مثلا، هذا الدرس اذا كان ممل نقدروا نقولوا باغبون. جيد. اكيد سيغتان، اكيد سيغتان. دونك سي او ار تي ا اي ان سيغتان، اكيد سيغتان. ميت مور، ميت مور كيفاش كنكتبوها؟ ام او ار تي، تي ما كتنطقش وكتكتب. صحيح جوست، صحيح جوست. دونك كنتمنى ان الدرس ديال اليوم يكون واضح ومفهوم للجميع. لاحظوا معايا هاهي السبوره اللي بغى يكتب. دونك على بركه الله غادي نساليو ان شاء الله الدرس ديال اليوم، ونتلاقاو في درس ماجي. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. لا تنسوا انني احبكم في الله. السلام عليكم.